هذه السفن. أنتم في CMN ما الذي تقدمونه حتى يعني تظلوا دائما في طليعة هذه الشركات؟ تاريخ CMN كبير. CMN ما اسسناها نحن، CMN ال group تبعنا اشتريها من فوق 30 سنة، بس كانت already موجودة وعندها سمعتها ومعروفة لعدة بحريات حول العالم. اللي بيساعد CMN كثير انه CMN موجودة بفوق ال 40 بحرية بالعالم. واللي بيساعد CMN كثير انه على طول في عندنا تطوير لل designs وللمنظومات اللي بنعملها. فهيدي اللي بتخليك على طول بين الشركات الرائدة بهذا المجال. مستر اسكندر، الآن هناك الكثير من المنظومات المسيرة في مجال السفن. هل تعتقد بأن مثل هذه المنظومات المسيرة ستؤثر على مستقبل السفن الحربية التقليدية؟ وكذلك هل لديكم خطة في الدخول في هذا المجال؟ هو كل شيء مسير اليوم عم بيتطور، عم بيتطور أكثر. والمسير مش بس للزوارق، في عندك مسيرات كمان في كل المجالات. في كل المجالات. صحيح. هي المسيرات بدك تعتبر انه بتزيدها على اللي موجود، مش انه جاي لحتى تاخذ محل الموجود. على طول بدك سفن، ومن السفن هيدي بتنطلق المسيرات.